أول مرة بحياتي بشوف حصان أصيلي. وأنت بتعرف تركب عليه؟ ولا وأنا صغير وحضن أمي كنت أركب عليه. بس أنت لا بدك تركب عليه. لا أنا بخاف. بتخاف؟ إن كان بدي أروح على العرس.